طلع power ولا هنمشي؟ يلا احمد زين، سووا الصلاة على النبي يا اخوان، صلوا على جدنا الرسول. يلا نزيل عمو، انا هون جدو. يلا زيل انت قدامه، فلك زيلي قبله ورجيه. احمد احمد. تعال يلا اسرع لانه توب. اوه يلا روح. يلا زين. 1 2 و3. اوه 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 كويس. تعال صورنا بالجوال. ما شاء الله ما شاء الله. بركي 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 بالاول. احمر على احمر. اسود بس. طلع هون هون احمد، تعال هون طلع. طالعي طالعي انا بكون طالعي. احمر باحمر اسود. صورني. اطلع هون على العربية لهون. ايه اطلع على هي. بس هاي كمان لازم خطرة شوي. لازم تنتبهوا لا تقلبوا قدام. أما أما أحمد. تعي اطلعي اطلعي اطلعي. هي عربية يعني، هذا الحمار شوفي كون هذا. هي عربية يعني. اطلع عند الدار. كويس يا احمد يلا. امشي يلا. الله حيا ابو زبة التليفون. السلام عليكم. ولا حطوا لنا like. ولا حطوا لنا like. ولا حطوا like. like. والله ابوي هون ثبت التليفون. الا like. بيني؟ يا ارقص. يلا ايه ايه يلا. رقص اول، اول رقص رقص يلا. لا ما تروح ما تروح، شوف لك يلا مشي. لا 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 احمد. خلي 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 احمد شوف شوف. لا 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 لا. زين من هون زين، ايه زين. وانا هون سموني الحمارة. دنج دجن دنجن دنجن دنج دجن دنج. احمد اركب اركب اسوقك. دنج دجن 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 دنج دجن. اركب اركب ما تروح. دنج دجن دنجن دجن. طلع اخ طلع اخ طلع اخ. انا هون. دنج دجن. هاي بتروح بتروح هاي بعد شوف ما شاء الله على خضار. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بابا قوم علي انا بشوفها. بدو يطلق يا خيفة. دادا دادا. تعال تعال من هون احمد. سخنة يا حب. يا خيتي. طبعا هون في الحية. مشان ما طالع العالم هدويك. هاي. ايه ايش جدو؟ تعال صور. ده لف هيك بالعكس هيك. روحوا مشان ما طالع العالم هدويك. ايش بدك تروح العب، اطلع مع فلك اطلع. هاي بده هاي. حيو. صورني، تعال بابي. بابي بابي بابي، صورني صورني. ماشي جدو. بابي. ولا حطوا لنا like. ايه. يلا اهزك. وانا يا جماعة صورني بابا بابا. هون يا جماعة عندنا الحية. حية. تعال هون، تعال تعال. لا، أنا وصغيرة كنت أخاف أطلع عليه، بس هو هذا هون الباص. وأنا كمان شوف أحمد كمان يتعلم الحيوان. وين جاي؟ ليش وين؟ جاهد جاهد. ايش عم بقول؟ ترقد لي ترقد لي ترقد. هلا هوبا. مشي، ها مشي. اطلع احمد، يلا اطلع. قول يلا، قول يلا. ايوه حلال عليك. اطلعي فلك، واقف استنى فلك. روح يلا عشان تعمل لك. يلا يلا احمد. اوه اوه. احمد يلا تركض لي. انا عملت تركض لي، يلا تركض لي. يلا. روح استدي استدي. يلا اطلع. شوف شوف. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يلا احمد روح، يلا روحي. اوه. ايش يا احمد؟ هاي الحديقة من خشب يا جماعة. ما بخاف بخاف. ايوه بس لا يلا. إذا بخاف بخاف. اوه هوبا، لا خاف. ها ها ها. شوف انا. نو، ولا حطونا like احمد، ولا حطوا like. احمد شوف انا. كمان. احمد طلع. طلع فلك، طلع طلع، ها طلع. يا ها. يلا اجى دورك، طلع. يلا تعال تعال تعال. اوبا كويسة. احمد احمد طلع هون. حلوة حلوة. قول له bye bye. طبعا يا جماعة صور لهم هيك الأحشاش. أما طلع. طبعا هون في هاي. حطوا like، حطوا اشتراك. لا لا حطوا like. like. ايوه قال لهم هيك هيك حطوا like. ايوه خلي لك اهزك. تعال بابا العب، تعال. اهزك. قرب لهون وحط لايك حطوا اشتراك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. اهزك اهزك هيك. يلا يلا يلا، واحد اثنين ثلاثة. أوه. أول أنا. طلع فلك، طلع طلع. ها هوبا. أوه هوبا. يلا أحمد. أوه هوبا. أوه هوبا. فلك. هوبا هوبا. طلع طلع فلك. أوه هوبا هوبا. يلا أحمد، أحمد. يلا أحمد هوبا. مرة ثانية. أنا اللي حط لايك، اللي حط لايك. دادا تعمل لنا، دادا تعمل لنا، تعال. لا خاب خاب الدادا خيي. أحمد حطوا لايك، حطوا لايك لايك لايك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله على الشجرة. اللهم صل على سيدنا محمد. بابا صورني يا جماعة، أنا هاي الشجرة حلمي أطلع عليها، بشوفها بالفيديوهات، أما هون ما بلاقيها، بس هي بس كمان شوي بتحسوها حلوة لأولاد صغار خضرة، ممكن ياكلوا ورق، ممكن ياكلوا. حطوا لايك واشتراك قناة. فرجيهم الحشاش. ماشي يا دول بيركي. دادا ها طلع دادا، خاف دادا. وهوبا وهوبا. انت يلا جيتك. يلا احمد. وهوبا وهوبا دادا هوبا. اقوى بشوية. هوبا. انا ما بخاف من شيء، بخاف هوبا. اقلب. طلع عند احمد. يلا احمد احمد. اه الفيديو اللي بعده ان شاء الله. يا جماعة كم هلا خليكم لا تروحوا، نعمل فيديو تاني بالرياضة. تعال نزلي. هزني أبا عشان أفوت بالكاميرا. حط اللايك، قرب شوي الكاميرا، حطوا لايك حطوا اشتراك واشتركوا بالقناة. إلا حطوا لايك، إلا حطوا لايك. دوبة دادا. هلا راح طلع طلع. وهيك كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم.